عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في اكلة جديدة ووصفة جديدة. انا النهارده قلت اعمل لكم اكلة اقتصادية مصر كلها بتعملها، المسقعة المصري بطريقة سهلة ومبسطة. اولا معانا بطاطس، كيلو بطاطس، كيلو بتنجان، ربع كيلو فلفل حامي. طبعا براحتك، عايزه تستعملي رومي استعملي. هنقشر البطاطس ونقطعها كده. البطاطس بعد ما قطعناها، بعد ما قشرناها وقطعناها، هنيجي بقى للبتنجان. هقطعه، انا بقطعه الاول وبعدين اقشره. هتدوقوا بقى احلى مسقعه بالطريقه المصريه. اكله اقتصاديه، هي ما بقتش في حاجه اقتصاديه دلوقتي. وكده بعد ما قطعنا البتنجان كله، ايه الملح، لازم البتنجان تحطي عليه ملح وتسيبيه شويه ينزل ميته كلها عشان ما يشربش منك زيت. وتسيبيه بقى على بال ما اجهز الصلصه بتاعت المسقعه. حله على النار واحط فيها شويه زيت. بصوا حبايبي، انا بقطع الثوم، ما بدقهوش ولا بفرمه، بقطعه بيدي طعم احلى للمسقعه. دي حاجه بعملها، بتسيبيه لما يحمر خالص كده اصفر، اقوم حاطه الطماطم. انا بعصرها وبصفيها. بعمل ايه كمان؟ بحط معلقه سكر. السكر ده انا بحطه لاي صلصه بيعادل حموضه الصلصه، ما بيغيرش الطعم. ومعلقه باربيكيا عشان تخلي لونها احمر. على فكره الباربيكيا ما فيهاش اي ميزه، ده اللي انا اكتشفته يعني، غير ان هي بتدي لون احمر بس، ملهاش اي فايده ولا ليها طعم اساسا. على بال طبعا ما الصلصه تتسبك اكون انا حمرت البتنجان والبطاطس. وادي البطاطس بعد ما احمرت هطلعها في نفس الصينيه اللي انا هعمل فيها. بصوا بقى حبايبي الحلوين، انا البتنجان بنعصره، ما بغسلوش، ما بحطوش تحت الميه خالص عشان ما يشربش زيت. تقومي حطاه. طبعا انت لما بتحطيه ما بتحطيش ملح في الصلصه بتاعت المسقعه، ما تحطيلهاش ملح خالص. ما تخافيش، مش هيطلع ملح ولا حاجه، لانك انت ما بتكترلهوش الملح وانت بتنقعيه. لازم يتعصر خالص، هينزل ميته كلها. خلصنا رصينا الصينيه بتاعتنا. الصلصه هحطها عليها بعد ما اتسبكت. شويه كمون، شويه فلفل اسود، وتسيبيها تغلي غلوتين على البوتاجاز وتحطيها تحت الشوايه. بس كده. هوريكم الشكل النهائي. الله، شايفين شكلها عامل ازاي؟ دي كده بعد ما خرجتها وحطيتها تحت الشوايه. حطيت عليها شويه قوطه كده حركات. انتي بدل وصلتي لغايه هنا اكيد عجبك الفيديو، فما تكسليش واعملي لي لايك واشتراك عشان يوصلك كل جديد. نغرب بقى الفلفل التحفه، شايفين من جوه جوسي ازاي؟ ادي البطاطس، في لونها، وادي المسقعه بتاعتها
الله، روعة. وبالهنا والشفا.